هذا الفيديو هذا متداولينه مجموعة من الصفحات والحسابات على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي، على أساس أنه دليل قاطع دليل قاطع على أن القجع تيعطي الرشوة للحكام باش يقسموا ديك البلاد اللي على بالكم. وحاطين العالم المغرب وحاطين الوقت وداك الشيء، زعما راه هذا دليل. وسيروا الله يعطيكم العقل، قولوا يمين الله يعطيكم العقل. خصهم يربحوا، لا تخليونا نربحوا ولا نتقلقوا لكم وحده يا تخليونا نربحوا يا نتقلقوا. اش نتوما حماق ولا مالكم؟ واش عندكم شي عقل ولا ما تكسبوش؟ واش باغيين تربحوا صحة؟ ربحوا بينوا في ارض الميدان، وانتم ما درتوا حتى شي حاجة وما درتوا حتى مجهود، فاشلين ميتين وبغيتوا تربحوا باش ما تقلقوش لينا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله إلا هادشي تيضحك. واش نتوما لاعبين مع نيجيريا وما بنتوش قدامهم، ما درتو حتى شي حاجة قدامهم، منتخب كان ضعيف قدامهم وباعتراف اللاعبين والمدرب، وانتم باغيين تربحوا. علاش ما تخليناش نيجيريا نربحوها؟ علاش؟ اذا ما خلاتناش نربحوها راه القجع عطاهم راه القجع عطاهم الرشوة. لا اله الا الله. وحنا المغاربة، المنتخب المغربي الرابع في كاس افريقيا، في كاس العالم، والثامن مصنف على مستوى الفيفا، وما ضامنينش راسنا مع نيجيريا، وما ضامنينش راسنا مع نيجيريا. تجي نتوما ما كانت نيجيريا لاعبه مع والو وسط ال terrain، حرجات بكم داك ال terrain داك النهار والله العظيم. الكره ما كنتوش كتقيسوها كاع، كان بامكان نيجيريا تلعب بلا حارس داك النهار كاع، تلعب بلا حارس وعادي. يا تخليونا نربحوا. هذه هي ديال مول البالو، هذه هي ديال مول البالو، هو اللي كيتصرف يدير ما بغى. يا تخليونا نربحوا يا نتقلقوا لكم ونقولوا لكم الرشوة. علاش جينا نتكلموا على الرشوة وكذا وكيفاش تحصدت الكؤوس ديالكم وديال وحدين اخرين؟ راه كاين ما يتقال، كاين ما يتقال في داك الشيء. واحد قال لهم داك الدراجي، قال لهم كما كان مقررا. شكون اللي كان مقرر؟ اش قدمتوا وسط ال terrain؟ واش درتوا شي مجهود وسط ال terrain؟ لعبتوا مزيان وغشوكم وبيلانتي ما فيهاش، بيلانتي ما فيهاش حسب الانظمة ديال الفيفا. فاش كتقيس في شي جزء من الجسم عاد كتقيس اليد، ما كتحسبش بيلانتي. هذيك بيلانتي ما محسوباش، طلعوا ولا نزلوا. الله يهديكم، الله يهديكم. دابا تكبروا وتنساو، دابا تكبروا وتنساو. رانا دابا الماتش ديال غدا ديال المغرب مع نيجيريا، راه خصكم تشجعونا، خصكم تشجعونا باش نغلبوا نيجيريا، ننتقموا لكم وناخذوا لكم حقكم منا. غدا فين غتشوفوا اللعب ديال بصح؟ غدا فين غتشوفوا اللعب ديال المنتخبات الكبار؟ واخا كاع تغلبنا نيجيريا ماشي مشكل، راه واعرين. عندهم داك زورو، عندهم داك زورو مجهاد مسخوط، داك مول القناع هذا كنعطيوه، يعطي خصهم يعطي، يسلموه للفقيه، يسلموه للحاج، يسلموه للحاج يقرا عليه ما تيسر. غدا غادي تشوفوا ان شاء الله الكره ديال بصح. السلام.